السلام عليكم. اليوم عندنا لاتاي الصحراوي الجزائري المعروف بالبنة، معروف بالرغوة ديالو كما راكم تشوفوا. اول حاجة قبل ما تبداو اللاتاي شلوه بالماء سخون مليح. الكاسرونه ولا درت لكم كاسرونه بالعاني باش تشوفوا، parce que في الابريق ما تشوفوش، في البراد تاع اللاتاي ما تشوفوش مليح. غلوا الماء مليح، نقصوا له النار، كي يغلي ونقصوا له النار عمروا la surface كاع باللاتاي هكذا، ومن بعد تبدا تتشكل لكم الرغوه هذه à feu doux. النار كاع ما تزيدولهاش، نقصوا لها كاع. هنايا كيما راكم تشوفوا، bon هنا عندنا النعناع غسلته بالماء normal ماشي ماء سخون. نوجدوا الكاس فيه السكر، كمية معتبره تاع السكر وجدوهم. هنا كي تسيبوا اللاتاي ينقص كيما راكم تشوفوا بواحد 2 سنتيمتر بزوج سنتيمتر، وشكلت واحد الرغوه بنيه. هنايا نصفيوه. هنا كيما راكم تشوفوا la couleur تاع اللاتاي راهي ما راهيش ما راهيش خفيفة، راهي la couleur تاعها اللون تاعها راهو بني. هذا هو اللي يشكل الرغوه. لو كان جات خفيفة ما تشكلناش الرغوه، هذه قاعدة. هنا déjà من اول ما نبدا نخلط طلع يدك حتى للفوق تصيبوا الرغوه. هنا نقعدوا غير نخلطوا منها باش يذوب السكر ومنها باش الرغوه تتشكل، وتقعدوا غير تخلطوا même قد ما تطلعوا يديكم قد ما تجي الرغوه هذيك. الا ما تشكلتش الرغوه عرفوا بلي اللاتاي تاعكم ما درتوش بزاف، ولا جاكم اللاتاي مر في المرورية هذيك عرفوا بلي اللاتاي قاطع، درتولو بزاف اللاتاي. اما لا باش تعرفوا الماء كي تغليوه عمروا la surface هذيك المساحة الفوقانيه عمروها باللاتاي تما تحبسوا هكذا كما راكم تشوفوا هكذا. طلع يدك حتى ابداي من تحت ومن بعد طلعي الفوق بالعقل باش تتشكل الرغوه هذيك. هنايا باش نديرو الرغوه في الكاس تاع اللاتاي تاعنا اللي راح نشربو فيه، واش نديرو؟ نسيو نخلو اللاتاي في الكاس ونحطو هذاك اللاتاي في الاخر في البراد. الرغوه هذيك نخلو لها شوية لاتاي تاعها باش تحبط ونحطوها في الكيسان تاع اللاتاي. المناطق كيما تاع من راس تورقلاش هم يديروا هذه الطريقة هذه، يوجدوا الكيسان تاع اللاتاي في سنيوه يديروا الطريقة هذه. الرغوه كاع يديروها في الكيسان ومن بعد يفرغوا اللاتاي. اللاتاي bien sûr قد ما نخلطو ونعاودو راح يبرد automatiquement، لازم نعاودو نسخنوه. انا درت لكم في كاسرونه باش تشوفوا مليح، يعني كنت قادرة ندير في هذا البراد هذا اللي راني نخدم به دوكا، كنت قادرة ندير به ما يبان لكمش مليح. درت في الكاسرونه بالعاني باش تشوفوا. اللاتاي كي يكون يطيب bien sûr غطيوه. والنار دائما تكون قليله، الماء يغلي ونقصوا له النار à feu doux وحطوا اللاتاي تاعكم هكذا. بداو ديروا في الرغوه كما حبيتوا ومن بعد فرغوا اللاتاي تاعكم. انا تجي la mousse هذه، هاوليك اللاتاي تاعنا. تحبوا la mousse كتر زيدوا ديروا la mousse كتر. راني عاودت الفيديو هذه كنت درتها déjà، عاودتها لواحد الاخت طلبتها مني، درت لها le son. ان شاء الله تكون فهمتني وان شاء الله تجربها وان شاء الله يجربوها الناس. يعطيكم الصحة، نتلاقى في فيديو اخرى ان شاء الله. سلام.